اهلا بيكم. حلقه جديده من بودكاست الاستوديو. معاكم عبد الحميد زين، وهنا معايا بكر مهندسين معماريين. ازيك يا بكر؟ ايه الاخبار؟ كله كويس يا عبد الحميد، انت ايه الاخبار؟ انا الحمد لله كله تمام. انت صوتك متغير النهارده، في حاجه ولا؟ بقى عندي برد. عندك برد؟ طب الف سلام عليك. سلام. الراجل تحمل على نفسه ونزل يسجل برضه عشان برضه اودينس. عشان الحلقه الجديده تنزل. طيب، حلقتنا النهارده عنوانها ازاي تبقى جود اركتيك، هاو تو بي جود اركتيك. الموضوع بدأ كاجوالي قوي. احنا كنا او انا كنت بقلب في السوشيال ميديا كده، لقيت ثريد بتتكلم عن الموضوع في صفحة أجنبية يعني، متعلقة بالاركتكتشر والديزاين وكده. فلقيتهم طارحين الموضوع ده للنقاش، والناس كانت نزلت تعمل تعليقات، وكانت في تعليقات بقى كتير جدا، منها الجد ومنها الساخر ومنها اللي حلو ومنها اللي وحش. المهم انا بعت الثريد دي لبكر وقلت له تعالى نتناقش فيها، وهو حبها يعني، وقال لي تعالى ممكن نعمل فيها ديسكشن في البودكاست. فقلنا نشارك معاكم الديسكشن دي النهارده. يعني انت بكر قول لي كده بشكل عام، على اللي انت قريته، في حاجات عجبتك؟ حاسس ان الديسكشن دي اصلا مهمه انها تتطرح في المجتمع المعماري، ولا الموضوع خلاص مات اتقفل؟ كلنا عارفين المفروض ان احنا نعمل عشان نبقى كويسين او نبقى معماريين كويسين. لا بالعكس، وده يمكن حاجه من الحاجات اللي فعلا الاساسيه اللي احنا دايما بنحاول ندور عليها، ان احنا دايما في متغيرات كتير قوي حوالينا بتخلينا كمعماريين كل واحد يبقى ليه الابروتش بتاعه والاتجاه بتاعه في الكارير عامه. المتغيرات دي قد تكون اجتماعيه، بنشوف حوالينا، ويمكن هندخل في حته ازاي المجتمع او الكونديشنز اللي المجتمع عايش فيها، سواء لايرز المختلفه، الطبقات، الكلام ده كله ازاي ده اثر علينا بشكل ما كمعماريين. وبنشوف ده حتى في الاركتكتس، الستار اركتكتس كمان، ازاي بيتاثروا بحاجه زي كده. الثقافه اللي كل اركتكت طلع منها ازاي اثرت عليه بشكل معين، واثرت على المباني والاركتكتشر اللي احنا بنشوفها. فهو مهم قوي ان احنا ندي ديفينيشن ده بيقول ازاي او ايه هي يمكن الفانكشن الاساسيه اللي احنا كمعماريين المفروض نشتغل عليها. هي ديسكشن، مفيش يعني، انا برضو مقتنع تماما ان مفيش حاجه صح، مفيش طريق يمين، مفيش طريق شمال. بالعكس، هو ديسكشن وكل واحد ليه الابروتش بتاعه تبعا زي ما قلت الباك جراوند والمعتقدات اللي هو معتقدها، الباك جراوند اللي هو طالع منها، الكالتشر اللي هو طالع منها. فدي يمكن هندخل في توبكس كتير قوي يعني. النهارده عندنا كذا نقطه تتعلق حوالين نفس الفكره يعني. على ذكر موضوع الابروتشز والستايلز اللي انت ذكرته في النص، خلينا نبدا باول نقطه معانا لفتت نظرنا في الثريد اللي اتكلمنا عليها. فكره ان هل انت المفروض يبقى ليك ابروتش معين كاركتكت، سواء انت مشهور او لا، سواء انت البراكتس بتاعتك كبيره ولا لا، بس هل انت المفروض يبقى ليك ابروتش معين هو ده اللي بيميزك، او ليك لمسه كده هي اللي بتميزك؟ دي حاجه. تاني حاجه، هل انت المفروض يبقى ليك تايبولوجي معين تشتغل فيه، تتخصص فيه، ويبقى خلاص دي حتتك اللي انت بتلعب فيها؟ ولا هل الاصح ان انت تخش في كذا حاجه، وان انت تعمل كذا مبنى، تبني كذا مبنى من كذا نوع، سكني، اداري، كوميرشال، الحاجات دي؟ فاول سؤال معانا، خلينا نبدا باول جزء. هل المفروض المعماري يبقى ليه ابروتش معين او ستايل معين؟ خلاص دي اللمسه بتاعته الفنيه الفظيعه الناس لما بتشوفه خلاص ده فلان يعني، ولا ايه؟ هبدا بيك انت، قول لي ايه رايك. يعني انا زي ما اتكلمت، طبعا كل معماري ليه وجهة نظر، وكل معماري ليه اكيد مسببات خلته يابروتش الاتجاه المعماري ده. فانا مش بنقد الاتجاه على قد ما انا بحاول شويه ابدا الاركتكتشر اصلا ايه الفانكشن الرئيسيه بتاعتها، ايه الوظيفه اللي انا كمعماري المفروض ابدا افكر فيها عشان تخدم المجتمع وتخدم الناس بشكل ما. طبعا احنا بنشوف يعني في طبعا فريقين. الفريق الاول لو جينا اتكلمنا على ستار اركتكتس اللي هم يعني على سبيل المثال، دول احنا كده جايين لهم بس على سبيل المثال خلينا نقول طبعا المعماريين، مجموعه المعماريين اللي هتلاقي مبانيهم كلها معتمده على ابروتش معين، على لاينز معينه، على ستايل للفورم معين.
ناس زي زاح حديد، ناس زي داني ليبسكن طبعا الخ يعني. وفي طبعا الفريق التاني اللي انا شويه بمله، زي طبعا حسن فتحي، بنتكلم على جيني جانج، بنتكلم على فرانسيس كيري. فالمعماريين دول فعلا كل واحد اتجاه معين، اتجاه بيعتمد على الباك جراوند اللي هم جايين منها. حد زي حديد، لو جينا فكرنا كده في الاول ايه اللي خلاها طيب تابروتش الاتجاه ده، الابروتش اللي يمكن مختلف خالص عن النوع الاركتكتشر او المباني اللي كانت موجوده في الوقت ده. لو جينا فكرنا فيها ممكن عشان هي يمكن فكره المراه في المجتمع المعماري ما كانتش حاجه يعني متعارف عليه، متواجده بصوره بالظبط، مش متواجده بصوره. ففاكر ان هي تكسر الحواجز دي كلها. ده اثر كتير قوي على الابروتش اللي هي بتتخذه، واثر على المباني اللي هي بتتخذها. حد زي فرانسيس كيري، اعتماده الكبير طبعا هو طالع على النقيض، مدينه على النقيض خالص. هو طالع طبعا من مدينه وهو عاش الكلام ده بنفسه، ازاي المجتمع بيعاني في الاماكن الفقيره، في البلاد الفقيره. فازاي ان انا المجتمع ده انا جزء منه، جزء من الناس دول، فهحس بيهم. فالابروتش هنا مختلف تماما. فانا فعلا مش بقول ايه صح وايه غلط. يمكن انا ليا معتقداتي، او يمكن ليا الابروتش اللي انا حاسس ان انا بتجه له. ولكن انا دايما بشوف، معرفش دي توافقني فيها ولا لا، ان المعماري على قد ما انت محتاج تشو اوف الشغل بتاعك، محتاج تثبت ان انت يعني الاركتيك محتاج يحط البصمه بتاعته، بس على قد ما انا محتاج فكره المرونه نفسها، ان انا بعمل المشروع بيبقى قدامي البروجكت، البرودكت اللي بيطلع في الاخر بيعتمد على المتغيرات اللي عندي، بيعتمد على ازاي ان انا درست الكوميونتي اللي موجود في المنطقه دي، ازاي درست المدينه نفسها، الظروف الاقتصاديه، ابقى متغير بشكل ما، مش بس معتمد على ابروتش او اتجاه معماري واحد. معرفش برضو انت ايه رايك في الحته دي بصراحه؟ يعني انا شايف هو كده جزئيه دراسه الموضوع، او دراسه الاحتياجات بتاعه الناس، ودراسه الكونتكست، ودراسه كل الاستاديز اللي بتتعمل في بدايه المشروع. انا شايف ان هي كده اساسيه، بغض النظر عن الاوتبوت. لان انا ما بقاش شايف، انا عن نفسي مؤمن جدا بحاجه قالها قبل كده فرانك جيري، فكره ان هو كل مشروع بيبدا هو مش عارف هو هينتهي بيه فين، وهو لو عارف ينتهي بيه فين فدي حاجه مش كويسه يعني. فانا طبعا انا شايف ان ده الصح. انا شايف ان انت كده ما بتبقاش عارف انت رايح على الاوتبوت شكله هيبقى عامل ازاي. طبعا بيبقى ليك ابروتش في الديزاين، بيبقى ليك بروسيس بتختلف من شخص للتاني ومن مكتب لتاني، بس بيبقى الاوتبوت مجهول يعني. فانا شايف دي جزء اساسي، الاستاديز دي جزء اساسي. هل بقى ابروتش حته الديزاين لمسه انت بتقول عليها، فكره الايجو، او فكره ان انت بتشو اوف حتى لو حته صغيره، بتشو اوف ليتل بيت يعني. انا مش متفق معاك بصراحه ان فكره ان انا لازم اشو اوف حتى لو حاجه صغيره، عشان كده هو المبنى ده مش بتاعي. يعني هو بيتقال ده تصميم فلان، بس المبنى ده مش بتاعي، مش بالضروره انا اللي هستخدمه كل يوم وهعيش فيه طبعا. فالموضوع لازم يبقى فيه نوع من التواضع الشديد من وجهة نظري، ان يبقى فيه تواضع مش شديد، ان انت لا تنزل لاحتياجات الناس وما تحطش اي حاجه ليها ملاش لازمه. يعني فكره ان انت في بروجرامز بتيجي، في معماريين بيعملوا انالايز تاني للبروجرام اللي محطوط بتاع الكلاينت، وبيكسكلود حاجات بيلاقي ان هي ملهاش لازمه مثلا، مع انها ممكن تفيده في الفورم مثلا، فاهم يعني. ممكن تبقى حاجه هتفيده في الفورم، او هتخلي المبنى ليه سكيل معين يساعده في الابداع المعماري، لكن هو عشان هو صادق، يعني نقدر نقول صادق مع نفسه وصادق مع المشروع اللي بيصممه، فهو بيبدا فعلا يراجع النيد، هل هو محتاج كل البروجرام ده ولا في حاجات ممكن نكسكلود. فانا شايف، لا انا شايف ان التواضع في الحته دي مهم جدا من ناحيه الاركتكت، عشان ما يحطش حاجات ملهاش لازمه، او بالعكس تاذي اليوزر. لكن انا يعني I get what you're saying، يعني انا فاهم انت بتفكر في حته ان انت لازم تسوق لنفسك، لازم تبقى ليك تواجد في الساحه، ده طبيعي عشان تلاقي لنفسك شغل.
بس انا ما اعتقدش ان حته ان انت تسوق لنفسك او ان انت يبقى ليك تواجد في السوق المعماري بشكل عام لو بنتكلم بيزنس بقى، ان ده يتعارض خالص مع فكره ان انت متواضع في جزئيه الابروتش او البروسيس بتاعتك. بالعكس انا شايف كمان ان احنا لو بنتكلم على حته ان انت تشو اوف المبنى، مش شرط خالص يبقى الفكره ان انا اشو اوف المبنى ده ليه علاقه بالكتله نفسها او بالابروتش، على قد ما هو هو مش ارتستيك قصدك، مش لازم يبقى مش يبقى ارتستيك. ارتستيك، ممكن يبقى انساني بحت. ممكن يبقى من خلال، وده شفناه في حد زي فرانس كيري. يعني كل ما بنيه او هو اخد بيرزاكر يمكن من سنه او سنتين علشان الابروتش اللي هو اتخذه، القضيه اللي كان بيحارب عشانها في فكره الاركتكتشر، ان هو لقى ناس فعلا محتاجه مباني بعيده جدا. يعني عشان اروح لمدرسه مثلا، هو طبعا من بوركينا فاسو، فهو عشان اروح للمدرسه محتاج امشي مسافات طويله جدا، وده يمكن اللي بيحصل عندنا هنا في مصر، واللي ناس زي حسن فتحي دعوا ليه كتير جدا. انا عشان يبقى عندي المينيمم فاسيلتيز اللي اقدر من خلالها اعيش حياه كريمه، انا مش لاقيها. انا مش عارف اودي مثلا ولادي المدرسه، فالمسافه كبيره قوي، فازاي ومفيش فلوس، باي ذا واي مفيش فلوس. فاللي هو طب مفيش عربيه اعمل ايه؟ ففكره بقى ان انا افكر في حته بره الصندوق، ان انا ازاي استخدم المواد اللي انا موجوده اوريدي في البلد بتاعتي، موجوده في الارض، واقدر ابني حاجه تفيد الناس وكمان المجتمع كمان. زي ما حسن فتحي كتب كتير قوي عن الموضوع، ان هو بيشارك، بيخلي الناس تشارك، فيبقى الموضوع سستينبل. انا عايز اعمل بيت، فهجيب ناس معايا موجودين في نفس القريه يبنوا البيت معايا، فده هيقلل التكاليف تماما، وفي نفس الوقت هيحل مشكله ايه؟ مشكله الاسكان، نفس الكلام اللي عمله فرانسيس كيري. فانا مش شرط خالص اشو اوف في المبنى عن طريق الستايل، على قد ما انا زي ما بقول كده، انا يعني انا كمعماري متنوع. لو فعلا ببني ميوزيوم، والميوزيوم ده في مدينه محتاجه يبقى فيها انفلونس زي ما فرانك جيري عمل، مفيش مشكله تماما، مفيش مشكله تماما. انا بالعكس انا بروح ان انا خلاص انا المدينه دي عايزه، بتفكر في طريقه للاستثمار فيها بشكل مختلف، تمام. لكن لما اجي عند مشروع الناس فعلا محتاجه حاجه تخليها تعيش بأقل الإمكانيات بس تعيش حياة كريمة، فأنا لازم أفكر بشكل مختلف تماما. فدي بس النقطة اللي أنا بأكد عليها، إن أنا كمعماري لازم أبقى متنوع، مش ملتزم بتايبولوجي معينة، مش ملتزم بأبروتش معين، وأي مشروع تاني يجي لي خلاص مش هاخده. وبرده مش بغلط يعني مش بغلط أي أبروتش، على قد ما فعلا هي الباك جراوند. يعني حد زي ما بقول لك، حد زي المعماريين اللي هم المعتمدين قوي زي حسن فتحي، فرانس كيري، هم جايين من ثقافة فيها الحاجات دي، عكس مثلا زي حديد، عكس فرانك جيري. بالظبط، حاسس بالناس اللي حواليه بالظبط. هو جا منها يعني. فانت نقدر نقول ان انت مع نظريه المعماري الحرباء، اللي هو مثلا يتلون مع ظروف المشروع وكده. طبعا يعني ده الاصل، يعني فكره يعني لو بعمل ميوزيوم وهو اصلا هيبقى ايكون في المدينه مثلا، فاكيد ان انا يعني هبدا اشوف شويه ارتستيك بالظبط ابيليتيز عندي يعني، وكرياتيفيتي وكده. فده مش مختلف معاك في الحته دي يعني. لكن زي ما قلت، في المشاريع المهمه بقى اللي بيبان فيها فعلا قد ايه المعماري ده الايجو بتاعه بيدرايف الديزاين بتاعه ولا لا. يعني في ناس فعلا الايجو بتاعهم هو اللي بيدرايف البروسيس كلها، للاسف الشديد يعني. من غير ذكر طبعا اسماء، احنا مش بنتكلم على حد معين يعني، بس في ناس الايجو بتاعهم فعلا فظيع جدا، عشان الناس تسقف له في اخر المشروع لما يتعرض بيبهدل الدنيا يعني، بجد بيبهدل الدنيا خالص. ف يعني ده ينقلنا نقطة أصلا الستار اركتكت. خلينا ناخد كده منحنى صغير عندهم يعني. هل الناس دي أصلا، هل فكرة ستار اركتكت فكرة كويسة؟ يعني احنا محتاجين نكويشن أو نبدأ نثير الجدل في الحتة دي زي ما بيقولوا. هل الناس دي أصلا احنا محتاجينهم فعلا؟ وهل هم رول موديلز كويسين؟ هل وجودهم مفيد للمعماريين الشباب وللمعماريين عموما، ولا ليهم ولا تاثيرهم السلبي اكبر؟ قول لي رايك انت الاول. يعني برضو هي بتعتمد على البيئة اللي موجودين فيها. بس أنا من وجهة نظري
ان ده بيرجعنا لنقطة البداية. الانسان زمان لما كان بيعمل بيت لنفسه وهو ما عندوش اي موارد، فبيدور على ايه الموارد اللي هو محتاجها ويبدأ يبني البيت بتاعه. ما كانش محتاج ستار اركتكت يجي يبني له بيت بملايين الدولارات. محتاج مثلا حد يعمل له البيت بتاعه كيرفيتشر. هو لو بناه بوكس عادي جدا، بناه بالماتيريالز اللي هو موجود فيها في المكان اللي هو بيعيش فيه، ده بالنسبه له هيبقى كفايه جدا. مش بقول ان ستار اركتكتس، بالعكس ستار اركتكتس اضافوا كتير قوي، وزي ما بنقول كده بلوروا افكار كتير قوي عن الابروتش وعن الستايل وعن ال يمكن الستايلز المختلفه اللي ليها علاقه بالاركتكتشر. فطبعا هم جزء مهم جدا لا يتجزأ وما ينفعش نمحيه. يعني انا مش بقول نمحيه ومش بقول خالص ان هم غلط، بس على قد ما الفكره دي محتاجه تتحط في سياقها الطبيعي. ان انا مش كل مبنى بحتاج ستار اركتكت، ان انا مش كل ومش مبنى كل معماري هيبقى ستار اركتكت، ومش كل كلاينت هيبقى معاه البادجت اللي هتخليني ابني المبنى. ايوه هي دي الفكره كلها، ان انا لازم فعلا ابقى كي بلاير. انا كمعماري انا بحقق فانكشن، بحقق نيدز والنيدز دي تختلف، الكلاينت، الكوميونتي، البيئه نفسها. فانا بتكلم على سكيل اوسع جدا. الموضوع مش موضوع خالص ان انا بشو اوف المبنى بتاعي بعمله بماتيريالز فظيعه واللاينز تبقى فظيعه. موضوع فعلا اعمق من كده. وزي ما انا قلت يعني بلاش نرجع للحته دي تاني، بس لازم نبقى مرنين على قد ما نقدر في التفكير في البروسيس نفسها يعني. انا متفق معاك في اغلب اللي قلته، وكمان انا المعتقد بتاعي في حته لو هنتكلم على قد ايه هم الستار اركتكت اثروا فعلا الفكر المعماري على مدار بقى التاريخ المعماري عموما. فانا متفق في دي، يعني فكره ان هيبقى عندنا في ستايلز مش هتطلع اصلا لو ما كانش في فعلا ستار اركتكتس ليهم انفلونس على الناس وعلى المجتمع. كان ممكن في ستايلز ما تظهرش، كان ممكن في افكار معماريه ما تظهرش. فهم هو في الحته دي بصراحه فكره ان انت يبقى عندك، مش هنقول ستار اركتكت بقى، يعني خلينا نرجع شويه في بالزمن اللي هو الشخص الرائد او البايونير او مجموعه البايونيرز اللي بيظهروا كل فتره، بيأثروا على الطابع العام او الموجه السائده للعماره في كل وقت او في كل عصر. فدول بيشكلوا ممكن بالايجاب ممكن بالسلب يعني، بس بشكل عام بيشكلوا فكر معماري، بيشكلوا ستايلز جديده بتظهر معانا، وطبعا اكيد اثرت علينا يعني. وبالعكس احنا لو ما شفناش الحاجات دي عمرنا ما هنفكر في الابروتشز كلها، وايه الاصح وايه اللي احنا محتاجينه في المكان ده وايه اللي مش محتاجينه، وهل ده محتاجين ستار اركتكتس في كل المشاريع اللي بنعملها ولا لا. فبالعكس لا، هم ستار اركتكتس بشكل عام والموجه اللي حصلت في وقت معين بعد دخول الالفينات كانت طبعا موجه مهمه جدا لينا كمعماريين كلنا. يعني يمكن ان احنا نفكر بره الصندوق ونفكر فعلا ايه احتياجاتنا الطبيعيه اللي احنا المفروض نفكر فيها. فاحنا لو جينا انتقلنا للنقطه يمكن اللي جايه، وهي نقطه مهمه قوي كنت اتكلمت فيها معاك يا عبد الحميد قبل كده، ونقطه بتثير الجدل هنا في مصر بالنسبه لي. يعني انا باخدها بسكيل طبعا المعماريين، بس هي طبعا ممكن تختلف وسكيل يبقى اكبر. الا وهي احنا عندنا فكره الكلوز كوميونتي بتنتشر بشكل رهيب جدا، وبقينا نشوف حتى في يعني ما اعرفش، احنا دايما بنضحك على فكره ايجيبت ومصر بتوع ايجيبت وبتاع، بس هل فعلا النظريه دي في الاركتكتس بقى بالذات الجونيور اركتكتس، الناس اللي لسه طالعين، ازاي بتاثر عليهم؟ ازاي الناس دي او الشباب دول بيبقوا منعزلين بشكل ما؟ مش عارف انت ما يعني دايما كنت بقول كده، انا دايما لما بخبط وبروح بركب المواصلات العامه، بروح المناطق الفلانيه مثلا تبقى فقيره شويه، فاعرف الناس عامله ازاي. الحاجات دي كلها بتثقل الواحد حبه معرفه أكيد. بحيث يبقى ملم بالكوميونتي كله، ملم بطبائع الناس كلها. فدي بتطلع لنا نوع من المعماريين شويه انجيجنج مع الناس اكتر من اي حاجه، على عكس مثلا ما ابقى انا منعزل على نوع معين من الاركتكتشر، على نوع معين من نسميها بالظبط الهيراركي بتاعه المجتمع نفسها في او اللايرز
خلاص بقيت انا منحصر في حته اللي هو الناس دي كلها نفس المستوى بتاعي، انا ما بشوفش حاجه، ما بركبش مواصلات عامه، كله عربيات. ازاي دي اثرت فعلا عليا؟ انا بحس في عزل كبير قوي في الحته دي. يعني الناس دي فعلا، يعني مش عايز اقول معزوله، بس فعلا انا كمعماري بحتاج قوي ان انا بحتاج ان انا اروح. يعني دايما كان يقول لك انت محتاج تسافر وتشوف اماكن جديده طبعا علشان زي ما بيقولوا كده الباك جراوند بتاعتك تختلف. لازم تيجي تشتغل الموضوع يبقى انت عندك موسوعه من الافكار، موسوعه من الصور اللي عدت في دماغك فبتسترجعها. فده نفس النقطه في الجزئيه دي، ما اعرفش ايه رايك برضه. هي نقطة طبعا الجيتد كوميونيتيز ولو في انقسام مثلا في الطبقات في المجتمع او كده في مصر او في غيرها يعني. الموضوع ده لا ده موضوع كبير جدا يعني. انت كده هنخش في قصة فعلا كبيرة. لا تبقى الموضوع بقى بادئ من التخطيط فوق ومن التفاعلات المجتمع مع بعض اصلا وحاجات كتير قوي. بس هو كده اي مجتمع في الدنيا بشكل كبير او بشكل صغير بيبقى فيه انقسام في الطبقات او في اختلاف في الطبقات، مش انقسام. والانسان ابن بيئته يعني. اللي بيطلع من بيئه معينه هو معماري او وظيفته وظيفه تانية، فهو خلاص ابن بيئته وهو ده الحاجه اللي نشأ فيها واللي بيشوفها اغلب عمره وده اللي متعود عليه. لكن زي ما انت قلت محتاج ياخد اكسبيرينس عموما، مش اللي هو بس ينزل مثلا مناطق ممكن اقل شويه في المستوى او يركب المواصلات العامه من اجل بس انه يبص. هو كون ان هو شخص فاعل في المجتمع بيعمل انشطه بشكل معين تطوعيه او غيرها، ده يعني ده كافي ليه بقى. لو معماري، لو بنتكلم بقى في المعماريين، ده كافي ليه ان هو يشكل نوع من انواع التواصل مثلا. بالظبط هيشكل الشخصيه المعماريه بتاعته بشكل كبير جدا. فكره ان هو يبقى ناشط بس في المجتمع من وجهه نظري دي كافيه ان هو يبقى معماري كويس، يبقى عنده شخصيه معماريه عندها من التعاطف او الامباثي مع بقيه اليوزرز، مع اختلاف الطبقات بقى. فمهمه جدا. وانه يسافر زي ما انت قلت، فكره ان انت اصلا انت متربي مثلا في المدينه ونشأت واتولدت فيها واتعلمت فيها، ففكره ان انت مثلا تروح حته في الريف مثلا تقعد هناك كام يوم، تروح حته في واحه مثلا زي سيوه، ولا تروح مدينه ساحليه صغيره زي دهب مثلا، تروح تعيش هناك، اصلا تكتشف الناس بتبني بطريقه مختلفه، الناس عايشه بطريقه مختلفه، حاجات انت ممكن انك مش موجوده، انت من غيرها ممكن تتضايق جدا، تبقى قاعد متضايق جدا لو هي مش متوفره لك يعني. ف... فازاي انت تروح تبص مع كده وتشوف ان انت مش عايش لوحدك، وان انت حواليك ناس كتير من ثقافات مختلفة وعايشين في بيئات عمرانية مختلفة جدا ومتضادة جدا. فانت لازم من وجهة نظري كل معماري يثقل الحتة دي عنده من صغره، وكل ما ياخد خبرات اكتر وكل ما يشوف اكتر كل ما كان الخط اللي بيحطه على الورقة هيبقى افضل بكتير جدا. ده من وجهة نظري يعني في الحتة دي. انت عندك اي اضافة؟ لا تمام. انا بالنسبه لي النقطه دي بس مهمه جدا. اعتقد ان احنا يعني اديناها كل الاجزاء اللي احنا كنا عايزين نتكلم فيها. طيب خلينا نخش على النقطه اللي بعدها. في حقيقي حبه كلام كده كان كتبه دكتور محمد الرافعي، وطبعا من الشخصيات المعماريه المهمه في الوسط المعماري، وطبعا كان حائز على جائزه حسن فتحي، ومن الناس الحقيقه اللي دايما حتى على السوشيال ميديا متفاعلين بشكل كبير جدا. بصراحة هو متبني التراديشنال اركتكتشر. فكان في احد الاسئله طبعا اللي كانت بصراحه الرد عليها كان من احد الطلبه، وطبعا دكتور محمد رد عليها بشكل بصراحه لطيف جدا. وهو ايه هو التصميم المعماري اصلا؟ ازاي ابقى انا مصمم معماري ناجح؟ ايه الفاكتورز او العوامل اللي انا محتاج اعرفها عشان ابقى ومش ناجح بس من ناحيه ان انا ناجح في البيزنس، لان في ناس كتير ناجحه في مصمم او معماري وعنده مكتب والدنيا كويسه جدا والشغل ماشي، بيزنس از جود، بس ما نقدرش نصنفه ان هو مصمم كويس. ففعلا السؤال اللي طرحه دكتور محمد كان في الكور بقى بتاع الكور فاليو بتاع الموضوع، اللي هو ايه اصلا الفاليوز والسكيلز كمان، يعني فاليوز وسكيلز اللي المفروض تنميهم عشان تبقى فعلا مصمم كويس ومؤثر بشكل ايجابي في المجتمع يعني. فبس احنا بنتكلم ان هو ربط يمكن اربع ديفينيشنز او 4 كلمات كده مهمين جدا ببعض.
وكان بصراحه كلامه مؤثر في الحته دي. وهو التصميم المعماري بيحتاج موهبه. الموهبه دي بيغذيها فكر وعلم وخبره. احنا لو جينا فصصنا الاربعه دول فهو فعلا اتكلم عن الكرايتيريا اللي فعلا لو عندي حدي كل مشروع حقه فعلا ان انا في فكره الموهبه، بس الموهبه من غير فكر مش هبقى مهتم بالانسان بشكل ما، مش هبقى متفاعل معاه، مش هبقى مهتم بان انا اطور الكوميونتي واحاول اطور الموضوع كله اي كاندي، انت بتطلع حاجه شكلها حلو بالظبط. من غير روح، غير زي بالظبط روح، من غير روح بالظبط. وطبعا علم. مش هبقى ملم او مش هبقى عارف، انت لازم تنزل على ارض الواقع كده شويه. انت بتسرح، ودايما بيقولوا لنا تصميم ولازم تفكر واوت بوكس والكلام ده كله كلام حلو، ما عنديش مشكله. بس لازم تنزل شويه لارض الواقع وتعرف في الاخر ازاي ده هيتطبق بشكل علمي بشكل هندسي. وفي الاخر خالص طبعا فكره الخبره، ازاي انت خبرتك بتؤهلك ان انت اصلا تمسك مشروع، ان انت تعمل ديزاين. لان الديزاينر انا ممكن اي حد يبقى ديزاينر، بس مش اي حد يقدر يبدا بيزنس، يقدر يمسك مشروع من اوله لاخره. يقدر ان هو يبقى فيه كونكشن ما بينه وما بين التخصصات التانية. فكل دي حاجات بتكتسبها عن طريق الخبره. مظبوط. فدي كانت بصراحه 4 ديفينيشنز هو لخص بيهم. طبعا اللي هو زي كده بوست كبير يعني احنا برضو اختصرناه في 4 كلمات مهمين جدا. ايه رايك فيه؟ لا انا متفق معاك في كل كلمه طبعا، وانا متفق كمان. يعني هو فكره ان انا الحاجات اللي شبه دي، مثلا حد زي دكتور محمد لما يتكلم عن حاجه شبه دي انا بستفيد طبعا جدا. الكلام ده ما بيبقاش مترتب في بالي زي ما هو رتبه خالص يعني. ده بقى بتبقى عصاره خبره سنين طبعا يعني. فحتى كان بعد كده اتسأل من نفس الشخص ازاي نقدر طيب نعمل ايه بقى في الاربع بيلرز اللي انت ذكرتهم. فكان هو نصحه ان هو يغذي كل دعامه من الدعامات دي في يعني ما ينفعش توصل يعني كل حاجه في خطوه واحده او في مره واحده. فلو اتحركت في كل دعامه وسعيت ان انت تقويها، هتلاقي نفسك بتسعى واحده واحده، او بتاخد خطوات حثيثه واحده واحده ان انت تحقق هدفك اللي انت عايز توصل. فيعني هو بيقول العلم يمكنك تحصيله من مصادر كثيره وفي فروع شتى، والخبره تاتي بالممارسه المتأنية والتعلم من تجارب الاخرين، والفكر ينمو ويتضح عند اتساع الثقافه والقراءه في مجالات مختلفه بخلاف الهندسه. ودي حته انا بصراحه بحبها جدا. فكره يعني دي اصلا الحاجات اللي خلتني احب الاركتكتشر، فكره ان انت اصلا ممكن تبقى واسع الاطلاع، وكل الحاجات اللي انت بتقرا فيها دي بتفيدك في الديزاين يعني. دي حقيقة. فكره ان انت مش بس مثلا بتقرا كتب او متابع مثلا مقالات معينه، او بتابع حد معين بيقول حاجه كويسه يعني في مجالات مختلفه عن الهندسه، ان ده خلاص ده كده كومن نوليدج بالنسبه لك، بس انت بتاخده المعرفه العامه. لا، انت ممكن فعلا يجي لك مشروع تستفيد بالخبرات والمعارف اللي انت بس يعني كنت مهتم ان انت تقرا فيها خلاص. فحاجه من الحاجات فعلا برضو اللي ممكن نضيفها على المعماري الكويس، زي ما قلنا بجانب الخبرات والسفر وان هو ينزل يشوف ويبقى ليه نشاط في المجتمع، كمان ان هو يبقى مطلع على قد ما يقدر عارف في مجالات بالظبط، مجالات مش بس هندسه. مش مختصر خالص بهندسه، بالعكس يعني. وهنا في مصر بيربطوه قوي بالهندسه، بس احنا عارفين ان هو مجال واسع قوي. وزي ما عبد الحميد قال، هو فعلا من الحاجات اللي شدته للاركتكتشر فكره ان انا مش بس برتبط بهندسه، مش بس برتبط بعلم واحد. بالعكس انا كل العلوم داخله معايا، كل التخصصات داخله معايا. لو احتجت اعمل اعاده احياء تراث لمبنى معين، محتاج اتعامل مع تخصصات كتير جدا. فهو قد ايه المجال ده فعلا محتاج نوليدج كبيره قوي عشان اقدر ابدا ابقى مطلع وابقى ديزاينر شاطر. وان انت يبقى عندك بقى رؤيه. يعني كل الكلام اللي احنا اتكلمنا فيه ده المفروض ان هو في لحظه ما، ودي بصراحه حاجه انا بسعى لها يعني لغايه دلوقتي. طبعا انا لسه في بدايات المشوار يعني. ان انا يبقى عندي في الاخر رؤيه فعلا متكامله او شبه متكامله عن الموضوع، وان انا بقى ليا رؤيتي الخاصه وفلسفتي الخاصه اللي فعلا بقى بنتج منها عماره كويسه يعني. ده الهدف الاساسي.
طيب جميل الاسئله اللي عارف انت النقط المعرفيه تطلع دي. بالظبط. في نقط يعني احنا بدأنا طبعا في الاول بمجموعه نقط معرفيه، مش حاجه ممسوكه خالص، بالعكس احنا دي حبه اسئله برضو احنا دايما مع بعض بنحاول يعني بتطلع لنا كده بنحاول نسأل عليها دايما اسئله كده بتكون ايه وجوديه وفلسفه. يعني فلسفيه، عارف انت اسئله فعلا وجوديه يعني. بس خلينا نروح للنقطه التانية شويه، نرجع بقى لحته نرجع لارض الواقع. الارض الواقع شويه كفايه كده. ايه رايك في فكره الاكسبيرينس؟ قد ايه الاكسبيرينس بتثقل المعماري وبتخليه شاطر؟ انا بصراحه عندي تو ابروتشز في الموضوع ده. يعني في ناس تقول لك انا محتاج امسك مثلا حاجه معينه في الكارير بتاعنا، وليكن البيم مثلا BIM. تمام. المجال طبعا واسع جدا، في حد هيقول لك انا همسك المجال ده من اوله لاخره ماليش دعوه بحاجه تانية، مش ماليش دعوه بحاجه تانية قوي، بس اللي هو انا متخصص او ده دي الاولويه بتاعتي، دي حتتي، مش هبقى مركز قوي في اي حاجه. which is عند فتره معينه انت لازم تبقى متخصص، مش هتشتغل في كل حاجه، ده كده. بس انا بتكلم على السنين اللي في الاول، اللي هو بنتكلم في اول 5 6 7 سنين ايا كان، اللي هو بتبقى فيهم جونيور اركتكت وبتبدا تكتسب وتبدا تتعرف على حاجات كتير. يمكن الفريق التاني بقى، وهو اللي انا يمكن منهم، ان انت بتحاول تتعلم حاجات كتير قوي، بتحاول تتعرف على مجالات كتير، تخصصات المختلفة، تبقى واخد حاجة من كل حتة. انا بحس النقطة دي بتعرفك شوية على انت فعلا محتاج، او انت فعلا قدام ايه الحاجة اللي انت حاببها، ايه الحاجة اللي انت حابب تكمل فيها، الحاجة اللي انت حاسس ان هي دي بتبقى قاعد كده ومبسوط وانت شغال فيها، وبتبقى فعلا انت عارف ان هي الحاجه اللي انا هبقى مركز فيها قدام في المستقبل. فدي يعني يمكن فريق، ما اعرفش انت برضو بعاني حته، بس في الاول والاخر كده يعني كله بيتخصص في حاجه معينه. بس قد ايه الاكسبيرينس برضو مهمه، يعني قد ايه الاكسبيرينس مهمه، وقد ايه انا محتاج استغل كمان الفتره دي في حاجات كتير قوي، لان عارف انت لما بنكبر ما بيبقاش فيه طاقه اصلا ان احنا نعمل كل الحاجات دي مع بعض زي دلوقتي، وان احنا نبقى في امكانيه ان احنا نتعلم طول وقتنا، لان احنا لما بنكبر كمان نقدر نمانج بيزنس بشكل عام، سواء بقى هتفتح مكتب، سواء هتروح تبقى مثلا ليد اركتكت، هيبقى في مسؤوليات مختلفه خالص، هيبقى في مسؤوليات كبيره خالص. فالموضوع برضو بيختلف، ما اعرفش ايه رايك ايه. يعني هو في مره دكتور كان عندنا في الجامعه، دكتور زياد الصياد، كان قال لي كلمه حلوه جدا يعني. قال لي اول 5 سنين انت يعني اقعد العب بقى، مش العب اللي هو اقعد نتنطط يعني بين كذا حاجه واستكشف. ممكن اصلا تكتشف في الاخر ان انت عايز تفتح البراكتس الخاصه بيك او المكتب الخاص بيك وتستقر على كده يعني. فده ياخدنا بقى للحته دي، هل انت هتشتغل طول عمرك في مكتب في كوربريت او في شركه موظف، ولا هتفتح في الاخر البراكتس بتاعتك؟ لان انت لو هتشتغل هتاخد اللاين او سكه الكوربريت وتشتغل في شركات وكده وتكبر بقى وتترقى لغايه ما توصل لاعلى حاجه انت ممكن توصل لها يعني. فانت الخبره مهمه جدا جدا جدا، والتخصص مهم جدا جدا يعني. فكره انت هي مش فكره بس انت عندك خبره كام سنه، مثلا انت بتقدم في وظيفه، فانت مش فكره انت عندك خبره كام سنه، انت خبره كام سنه في ايه، فاهم؟ هل ديزاين اركتكت، وركينج دروينجز، بيم كوردينيتور، بيم مانجر، مش عارف ايه، كل التخصصات، انتيريور ديزاينر، فانت عندك خبره قد ايه في ايه. فالتخصص هنا ساعتها مهم جدا شوف انت برضه ستيل قاعده ال5 سنين ده انا شايف انها تتطبق يعني في كل الاحوال، سواء انت هتشتغل في مكتب او هتفتح مكتب. فكره ان انت تقعد تتعلم اول 5 سنين دي مهمه جدا. وفي الاغلب هتعلم في شركات، انت مش هتعلم مع نفسك، ممكن تشتغل فريلانسنج او كده، بس في الاغلب يعني ده رايي ان انت تتعلم في شركات، بس ما تستقرش على حاجه معينه يعني. ممكن سنتين هنا سنتين هنا، انت لو انت عندك المهارات اللي تخليك تتنقل وتجرب، اتنقل وجرب، ما فيش اي مشكله كده. انت بتخبط كتير قوي في الاول. بالظبط، انت لازم اصلا تخبط كتير، ما انت مين قال لك ان انت لازم تتخصص اول ما تتخرج؟ ما لا لازم كمان تبقى عندك فكره ان انا منفتح دايما ان انا اتعلم حاجات كتير حتى لو مش هستخدمها بعد كده. ليتس سي ان احنا بنتكلم على البرامج المعماريه كتير، انا بحس دايما يعني المهم ان انت تتعرف على الحاجات دي كلها، عشان في وقت معين لو قررت خلاص انا ابروتش الديزاين هو الابروتش اللي انا هشتغل فيه، ابقى فاهم البروسيس كلها ايه اللي حاصل فيها، ابقى فاهم ازاي كل بروجرام بيشتغل بشكل معين.
ابدا اشوف التخصصات المختلفه. فمهمه جدا فكره الاكسبيرينس دي، ان انت في اول 5-6 سنين زي ما عبد الحميد قال انت لازم تخبط، انت لازم تتعلم اكبر قدر ممكن. من دي الفتره فعلا انت عارف كده بتبقى في نوع من الحريه، بتبقى انت فاضي، بتبقى انت تقدر تتحرك كتير، تخبط، تروح الشركه الفلانيه، تروح الشركه الفلانيه. ببقى عند فتره معينه بتحتاج زي ما بنقول كده بتستقر يعني. ايوه، هي دي مش دعوه عامه للناس ان هي تقعد تتخبط وتتنافس. لا خالص. لو انت عندك ابروتش، انت اوريدي اصلا طالع من الكليه، او انت في الكليه عارف وخلاص انا راجل هبقى ديزاينر، فاهم؟ خلاص. في ناس كده، انا او مثلا هبقى اركتكتشرال فيجواليزر مثلا، فاهم؟ في ناس بتاخد السكه اصلا ممكن من وهي في الكليه، فخلاص يعني اللي هو ربنا يوفقك. لكن انا بتكلم ان انت لو انت معماري لسه بتستكشف المجال بقى وعندك عموما الشغف ان انت تشتغل في العماره بشكل عام، ولسه مش عارف انت حتتك السكيلز بتاعتك هتخليك تبقى جامد في ايه او متفوق في ايه، فلا عارف هنجرب يعني. بالظبط، ده الحل الوحيد. محتاج تجرب، محتاج تشوف حاجات مختلفة كتير يعني. بالظبط. فانت لو بقى النقطه الثانيه، لو انت هتفتح مكتب، لو انت ناوي تفتح مكتب، ففي الاغلب الناس اللي بتبدا مكاتبها بيبقى بعرف انت وان مان شو يعني. هو في الاغلب بيبدا بيعمل في الاول خالص، بيبدا يعمل كل حاجه هو بنفسه. فطبيعي لازم تبقى انت متعدد المهارات، حتى لو انت في حاجات معينه، تاسكات معينه هتاوت سورس، مثلا حاجات فيها تكنيكاليتي عاليه، فانت هتاوت سورس عشان توفر على نفسك وقت ومجهود. بس اغلب الشغل هتلاقي نفسك بتعمله، وفي حاجات مش ريليتد طبعا بالهندسه، لا، في حاجات ريليتد بالبيزنس والماركتنج تلاقي نفسك بتعملها وتقرا فيها وتتعلم. فطبيعي انت لازم بقى عندك حته فكره ان انت ازاي تعرف تتعلم، وازاي تلاقي معلومه، وازاي ان انت تبقى متعدد المهارات وكده. فطبعا مختلفه تماما عن السلك الوظيفي يعني. بالظبط. خلينا نروح للسؤال او النقطة اللي بعد كده، الكلاينت بقى، الكلاينت اللي مدوخنا. يعني طبعا النقطة الرئيسية في نقطتين هنا في الجزئية دي، وهي ازاي تبني ريليشن شيب مع الكلاينت بحيث ما يبقاش فيه كده تعارض ما بين النيدز بتاعت الكلاينت والنيدز اللي انت شايف المشروع يطلع بيها بشكل معين. فدي نقطة مهمة. تاني نقطة بنتكلم فيها هو البادجت، ان انت ازاي هم متعلقين ببعض بالظبط بشكل كبير قوي. بس خلينا نتكلم في الاول على الكلاينت. اوقات كتير قوي المعماري بيقع في نقطة اللي هو انا عايز ده، ماليش دعوة يا معلم. انا شايف مشروع كده، مشروع يطلع كده، عايز بقى حاجه تانية روح لحد تاني. ده انا بجد في ناس كده وتعرضت ناس كده، بس طبعا العادي مش كده خالص. انت ازاي يبقى في فعلا بتحاول تحاول تقنع اصلا الكلاينت بوجهه نظرك بشكل ما، وفي نفس الوقت بتشوف ايه النيدز اللي موجوده. لان طبعا خلينا واقعيين ان احنا المشروع الكلاينت بيبقى باصص للمشروع بشكل كبير. لو مشاريع تجاريه مثلا، خلينا نقول مش سكنيه، فهو شايف اكتر البادجت دي بالنسبه له رقم واحد. البيزنس انت حققه له، حقق له الكرايتيريا اللي هو حاططها. لكن انت بتبص لحاجات تانية كمعماري، حاجات بقى الناس اللي هنا عايشين ازاي، الكونتكست اللي حواليك، الفاسيلتيز اللي الناس حواليك، اللي هتقعد جوه تشتغل يا عيني. الناس اللي هتقعد تشتغل. انت لو جيت كلمت الكلاينت قال لك ما يا باشا ما تعاملوا هم، انا مالي، فاهم؟ بس فدي نقطة مهمة قوي، ان انت ازاي تقربوا المسافة ما بينكم بشكل ما بحيث هو يفهم اللي انت بتقوله، وفي نفس الوقت برضو ما تبقاش ستوك قوي في حتة ان انا هحقق دي ماليش دعوة بالبادجت. بالعكس انت لازم تحقق النيدز بتاعة الكلاينت نفسه. فدي النقطة دي بتبقى مهمة جدا يعني. ايوه مظبوط. هي موضوع الكلاينت ده موضوع شائك. يعني هو ملوش طريقه معينه في التعامل، طبيعي، لان مش كل الناس زي بعض، فده طبيعي جدا. فكلاينتس هم في الاول وفي الاخر ناس يعني، مش الينز يعني. ف يعني الكلاينت انت ممكن بسهوله توصل، او خلينا نقول ايه مسؤوليتك ان انت توصل معاه الارض مشتركه. لان انت لو ما وصلتش مع الارض مشتركه فكده خلاص يعني. انا مش شايف ان المشروع يكمل اصلا لو في كونفليكت كتير، وعلى طول في كونفليكت، فانت المفروض ما تكملش المشروع، اللي انت كده مش هتعمله اصلا، لا حاجه كويسه ليك ولا حاجه كويسه ليه. هو في الاول خلاص في الاخر طبعا انت بتعمل حاجه كويسه ليه هو، يعني حاجه تناسبه هو، سواء من ناحيه البادجت بقى والفانكشن والشكل والكلام ده كله. الكلاينت هو
الكلاينت هو المتحكم يعني. بتاع بالظبط، هو متحكم. هو في ناس بتقول لك اصل ازاي، والمفروض المعماري شخص المفروض انه متخصص وان هو يسمع له. يعني احنا مش مختلفين مع كده، بس في الاخر سواء خصوصا لو انت بتعمل حاجه بيرسونال قوي زي بيت، يعني انت بتعمل بيت لحد، سواء بتعمله اركتكتشر او انتيريور اركتكتشر او انتيريور ديزاين، هو حاجه هو اللي هيعيش فيها وحاجه بيرسونال جدا. فانت المفروض تسمع له لاخر اخر نقطه، وتحاول توفي له كل الرغبات بتاعته على قد ما تقدر. بس طبعا في اساسيات ما ينفعش نخالفها، يعني في اساسيات التصميم وحاجات فيتال وكده ما ينفعش نخالفها، دي ما نقدرش نقول على حاجه. لكن في حاجات في الاذواق بتختلف، فانت لازم تكمبرومايز، وهو طبعا يكمبرومايز، بس بقى بتحتاج من الاركتكت حته اقناع يعني في الحته دي. فانا الريكومنديشن بتاعي ان انت في كل خطوه انت بتديزاين فيها، من اول الاناليسز والمود بورد، مثلا لو انت شغال انتيريور وكده وبتعمل مود بورد والكلام ده، فمن اول الخطوات الاولى انت شاركه انت بتعمل كده ليه اصلا، هو هل ده هيوصلنا ليه اصلا. بالعكس مهم قوي ان هو يفهم انت بتعمل ده ليه، وايه ايه الاسباب بتاعتك، عشان كمان يبقى هو شويه انجيجد مع الافكار بتاعتك، ويبقى خلاص انتوا على ارض واحده، ما يجيش يتفاجئ طب انا ايه اللي حصل هنا، طب ليه دي بقت كده، انا ما كنتش عايز كده. فدي مهمه قوي ان تبقوا على ارض واحده. كان في مشروع شغال عليه من فتره، كانت فيلا سكنيه، بس كان الكلاينت ولاده عندهم توحد، فده تشالنج مختلف خالص طبعا كمعماري. هنا المعماري ما ينفعش يتجاوز الكلاينت والنيدز بتاعت الكلاينت والنيدز اللي محتاجها المبنى هو انت برضه مهما قريت، هو لو هو اولاده وهو طبعا عايش بقاله عايشين معاه بقاله فتره، هو هيفهم الحاله بتاعتهم اكتر منك مهما انت قريت في الموضوع. فانت لازم تبقى ريسبونس على الحاجات اللي هو بيقولها لك، على النيدز اللي هو بيقولها لك اكتر من اي حاجه تانية. فدي طبعا نقطه مهمه جدا في حته الكلاينت. طيب لو اتكلمنا في النقطه الثانيه، وهي نقطه البادجت بقى يا عبد الحميد، ايه انت كان برضو في اكزامبلز برضو بتتكلم عن نقطه البادجت دي قد ايه هي مهمه وريليتد جدا، المعماري المفروض ياخدها في الحسبان؟ هي موضوع البادجت ده برضو كبير ومتعلق بشكل اساسي بالكلاينت طبعا. فهل المشاريع بتاعتنا، المشاريع مثلا المعماريين بيصمموها وبيصمموها كويس، هل بتبقى اون بادجت؟ اللي بسمعه ان المشاريع فعلا المتصممه كويس في حالات كتير جدا بتبقى بتطلع اوت اوف بادجت. يعني دي طبعا بتبقى حاجه وحشه اللي بعد كده، لفكره ان الكلاينتس والديفلوبرز اللي بيحاولوا يخطوا خطى الاتجاه، مثلا اتجاه معين كويس للمجتمع او كويس لليوزرز او كده، يلاقوا الموضوع بيزنس وايز مش نافع، او ان الموضوع بيطلع البادجت بتاعته بتطلع اعلى من المطلوب يعني. فبيبدا يبدا بقى يخفض المتطلبات ويخفض كل حاجه، ونرجع بقى لنقطه ان انت بتعمل عماره ميديوكر عاديه خالص، ما مش فاهم. فهي بتاثر في الحته دي من وجهه نظري يعني. لازم النوتس البادجت دي تبقى محسوبه قوي، وهم بيستكشفوا طرق، حتى فكره الديزاين بيت بيلد والكلام الكبير ده كله ليه علاقه بالبيم والكلام ده، بيحاولوا يستكشفوا ايه الطريقه المثلى بحيث ما يبقاش فيه تغييرات كتيره قوي. احنا بنعرف طبعا المشاكل كلها اما بنروح للكونستراكشن، لو الموضوع مش محسوب فعلا effectively يعني كل حاجه هتبقى حسابها قد ايه وثمنها قد ايه والكلام ده كله، بيحصل كلاش بقى في النص عند مرحله الكونستراكشن، ان انا خلاص ما بقاش عارف انا الموضوع بهوأ خالص مننا. هو عموما البروجكت مانجمنت طبعا عن زمان البروجكت مانجمنت اتطور، فموضوع البادجت بدا يتحكم بشكل كبير، اللي هو دايما بيبقى فيه مارجن بسبب بقى الانفليشن، بسبب الحاجات دي، مشاكل في المختلفه، حاجات بتختلف في الكونستراكشن عن الديزاين، فبيحصل اختلاف في التكلفه يعني. فدايما في مارجن يعني بيعلى فيه الكوست يعني، بس بيبقى معقول، بيتحط نسبه معينه بالظبط، بيبقى معقول، فده مقبول جدا. لكن في مثلا في مشاريع، خلينا نذكر امثله يمكن هي في العصور مش اليومين دول يعني، حاجات قديمه شويه. يعني مثلا اوبرا سيدني يعتبر معلم فظيع جدا، وهو الايكون بتاعت قاره كامله وهي استراليا يعني. فالمشروع ده كان اوت اوف بادجت جدا، والمعماري بتاعه اللي هو يورن اتسون يعني استقال من المشروع، او هم رفضوه يعني، في كذا مقوله على الموضوع ده.
المشروع طلع 10 اضعاف البادجت بتاعته. فطبعا حاجه مبنى بالحجم ده، انت تخيل لما بيبقى 10 اضعاف البادجت بتاعته هيبقى عامل ازاي اصلا. حاجه رهيبه يعني. فبس يعني مقابل ان هو عمل طبعا تحفه معماريه، بس ساعتها طبعا اكيد المدينه او مجلس المدينه او المطور اللي كان او الكلاينت بتاعه يعني كان بيعيط. اكيد طبعا. خلينا نقول كده يعني. فبرضه انطونيو جاودي في مثلا في القرن 19 كان عمل مشروع لمدينه برشلونه مع بلديه برشلونه نفسها، والمشروع برضه طلع 15 مره يعني فاتوره انطونيو جاودي كانت 15 مره اللي يقدروا هم يدفعوه او اللي هم مقررين ان هم يدفعوه. فانتهى بيهم الوضع ان هم دفعوا له بس 4 اضعاف البادجت اللي كان مسموح بيها، وما ادولوش كوميشنز تاني في برشلونه يعني. هو بنى في برشلونه بس هو ما خدش من بلديه برشلونه مشاريع تانية يعني. فدي كانت يعني امثله لناس برضه تقال جدا معماريين كبار جدا وعملوا ايكونز، بس فكره البادجت قد ايه بتاثر على مسيرتهم. فيعني بيهم بادجت يعني بشكل اساسي. ده مظبوط يعني. الكلام اللي عبد الحميد ذكره مظبوط. دلوقتي يمكن زي ما احنا عارفين فكره البروجكت مانجمنت زي ما عبد الحميد قال بتحاول شويه تربط الموضوع ده، تحاول تحط اسس من بدايه المشروع ان انا بحاول البادجت دي ما تعدهاش، سواء بقى مع الكونتراكتور او حتى الاستشاري او الكلاينت نفسه. فالموضوع ده بشكل ما بيحاولوا يوازنوا عشان ما يحصلش طبعا الفروقات الكبيره جدا ما بين التصميم نفسه وما بين البادجت اللي بتحصل. خلينا نروح لاخر نقطه معانا وهي السستينابيلتي. مصطلح كبير مش بس مرتبط يعني الاستدامه دي مصطلح حتى في مصطلح حياتي قوي، مش شرط يبقى ليه علاقه كمان في المصطلح انساني كمان، مش شرط يبقى ليه علاقه مش بالاركتكتشر في البيئه او الاركتكتشر او الكلام ده. احنا طبعا بندخله دايما في حته البيئه اللي حوالينا، وازاي يقلل الانبعاثات، ازاي يبقى المبنى نفسه جرين بيلدينج، يبقى المبنى نفسه ازاي فريندلي مع طبعا السان لايتس مع البيئه اللي حواليه. فهو مصطلح مهم قوي، بس في مصطلح اهم وهو ازاي يبقى سستينبل مع الناس نفسهم. سواء بقى بنتكلم عن الناحيه المجتمعيه يعني الناحيه المجتمعيه، بنتكلم ان هو يبقى فريندلي مع الاطفال عايشين في المدينه، مع الرجاله يبقى في مساواه مع الستات، بيبقى في سستينابيلتي على لو بنتكلم عن الجزء الانساني اكتر من فكره بقى الجزء البيئي. بس هو الجزء البيئي برضو بدأ الافكت بتاعه يبان علينا يعني برضو للشباب الصغيرين برضو اللي مش ممكن يكون مش ما عندهمش فكره قد ايه الاركتكتشر مرتبطه بالبيئه وبالتغير المناخي اللي احنا بدأنا اصلا نلمس حتى نتائجه في الوقت الحالي. ان اصلا احنا كمعماريين وكناس بيبنوا عموما اللي في الكونستراكشن فيلد مسؤولين عن ما يقارب النص كميه الانبعاثات ثاني اكسيد الكربون اللي في الجو، عمليه البناء نفسها كده. فانت كمعماري دورك ايه في العمليه الكبيره دي؟ ان انت اصلا بتبدا انت من ناحيه من اول بلاننج المشروع من الاول، ان انت تراعي الجزء ده جدا، تراعي المعالجات بتاعتك في المبنى بحيث انت ما تستهلكش كهرباء زياده عن اللزوم. في ناس بتدخل معاها حاجات رينوبل انرجي بحيث ان هو ما يستهلكش كهرباء من اللي هي المصادر الغير متجدده يعني. كل المعالجات اللي احنا بنسمعها وبنقرا عنها دي هي فعلا مهمه جدا. مش دايما بتبقى متاحه في كل المشاريع، بس اللي هو على قد ما بنقدر احنا بنحاول نبوش الموضوع ده، نحاول نقلل الافكت السيء مناخيا اللي بتعمله المباني، سواء من استهلاكها للطاقه او في عمليه البناء نفسها. وهي كمان مش يعني هي مش رفاهيه، هي مسؤوليه. مظبوط. يعني للاسف احنا لحد دلوقتي في طبعا دول كتير بتفكر في الموضوع بشكل كبير وبتطبقه في المشاريع، وعشان تاخد الليد لازم يبقى في متطلبات معينه المبنى يحققها بيئيا. فهو دلوقتي حقيقي احنا لازم نفكر في الموضوع ان هو مش زي ما بنقول كده بعد سابع او بعد سادس، لا هو لازم تبقى حاجه رئيسيه بفكر فيها من بدايه المشروع، واعمل حسابي ان الناس اللي موجودين هيبقى في نسبه تهويه ونسبه اضاءه مظبوطه، والمبنى نفسه الانبعاثات بتاعته تبقى قليله. ففي فاكتورز كتير قوي لازم اراعيها في الجزء البيئي ده يعني. مظبوط. وبقى عندك البيلرز التانية في السستينابيلتي، السوشيال والايكونوميك وكل ده.
يعني هو طبعا المبادئ بتاعتنا بتأثر على كذا مستوى، يعني احنا ذكرنا اهم حاجه فيها، بس ممكن نقول حاجه اخيره مثلا في الجزئيه المتعلقه بالسوشيال بيلر في السستينابيلتي. وهي نقطه كان حد كتبها في الكومنت في الثريد حتى. كان بيقول design for your children and their children and their children، يعني للاجيال الجايه. انت تفضل مش بتديزاين نفسك بس، انت بتديزاين كل الاجيال الجايه. دي فعلا اصلا اترجمت كلمه sustainability، حاجه ان هي مستدامه، ان انت تفضل دائما مع الناس. دايما حاجه دي ترجمه الكلمه يعني. بس يعني دي نصيحه اخيره وشايف انها مهمه جدا بصراحه. مش احلى نصيحه يعني في ختام الحلقه. بس فشكرا لكم ان انتوا تابعتونا للاخر في الدسكشن الحلوه دي، وشكرا لك يا بكر. شكرا يا عبد الحميد. ديسكشن يعني مليئه بالافكار ومليئه بالاسئله والتساؤلات، ونتمنى حياه دايما كده يبقى فيه اسئله شويه كونتروفيرشال نقدر نتكلم فيها في المجتمع او في الاركتكتشر بشكل عام. بالظبط، احنا حابين انكم برضو تشاركوا معانا افكاركم في الموضوع ده. how to be a good architect، يعني ممكن تجاوبوا على السؤال من وجهة نظركم. ممكن تبعتوا لنا على الايميل، هنحط الايميل في الديسكريبشن بتاع الحلقه. ممكن تبعتوا لنا ايميل مكتوب، او تبعتوا لنا حتى فويس نوت، او حتى التشانل بتاعت اليوتيوب هنلاقي فيها، او على الكومنتس نفسها. كومنتس في اليوتيوب. كل ده مفتوح لكم ان انتوا تشاركوا معانا ارائكم. فنتمنى لو الناس تشارك معانا رايها من وجهة نظرها، ممكن نلاقي فعلا افكار جديده نعرضها في الحلقه الجايه ان شاء الله. شكرا لكم. بودكاست